تعملي حتة فيديو تاخدي مبلغ زي ده؟ انت عارفة انا بتعب قد ايه عشان اخد مبلغ زي ده؟ انت عارفة الشقة ان انا اصحى بدري واقعد بالساعات ومناهدة وجري وخناق، وانت تيجي في ربع ساعة تاخدي مبلغ زي ده؟ مش ربع ساعة على فكرة، ده بمجهودي. مجهودك؟ عملتي ايه يا حبيبتي؟ اشتغلت، ولما اشتغلت الناس حبتني وجابوني عشان بقيت متصدقة. فلما هند يحيى تخش مكان. كفاية بقى تقعدي تعيدي وتزيدي في نفس الكلام. ما اعملوا اعلانات في اي حتة. يا ماما الإعلانات دي أغلى بكتير، اللي أنا بعمله ده مضمون أكتر. اليوم حق العيال عاوزين يشتهروا مادام الموضوع بالهبل ده. وإيه المشكلة يا ماما؟ ما دي شغلانة. الدنيا بتتغير يا حبيبتي. يعني قايليها معايا كده، فكرك في حد مجنون هيدفع رقم زي ده غير وهو 1,000,000% متأكد إنه مستفيد؟ الفلوس دي هتعلمك الاستسهال يا هند. استسهال؟ استسهال في كل حاجة. مادام شايفة انك تستحقي كل حاجة فتتعبي ليه؟ مادام تقدري تجيبي فلوس زي دي. لا بجد، في إيه غلط أنا عملته دلوقتي يا ماما؟ ده أنا جاية أقولك خدي تمن تصليح العربية مني بدل ما إخواتي يدفعوا. انتي مش هتعملي ده تاني. لا يا ماما أنا آسفة، إحنا مقاييسنا مع بعض. أنت دايما بتقولي لي إن لو في حاجة اتكسف أعملها قدامك تبقى غلط. أنا الصراحة مش شايفة إني عملت أي حاجة أتكسف أعملها قدامك. وثانيا بقى أنا مركزة كويس قوي في مذاكرتي، فما فيش أي حاجة معطلاني، أستاهل الفلوس دي ودي بمجهودي. يعني انتي شايفة انك تستاهلي الفلوس دي؟ أكيد، لأني ببساطة لو كنت مثلت وحش ما كانش حد تابعني وحبني. بمجهودي وتعبي اللي كل الناس شايفاه ما عدا أنتي على فكرة. أنا مش لازم أتمرمط يا ماما بالطريقة اللي أنتي شايفاها علشان أكون أستاهل. ما كفاية المرمطة اللي أنا اتمرمطتها ما بين تعبي واللي أنا عشته. عشتي ايه؟ تاني؟ تاني وتالت. عموما انا قلت رأيي. الفلوس دي هتبوظك وتبوظ شخصيتك ونفسيتك يا هند. طب لما تبقى تبوظني بيقولي لي يا ماما. ماشي، لينا كلام تاني. لا ملناش كلام تاني يا ماما. لا لينا كلام تاني انا قلت. طاهر، أنا آسفة، ممكن نتكلم؟ عادي يا نادي، في ناس بتاخد اضعاف الرقم ده يعني. وبعدين انت ليه متخيله انها هتكمل كده؟ ممكن بعد كده تتشهر واحده غيرها فيسيبوها ويروحوا لها. تسمعش عن الترند؟ ما ينفعش تقولي لها كده ولا تمنعيها. انت السبب في اللي احنا فيه ده يا حسن. انا السبب في ايه؟ ان ساعدتها تعمل اللي بتحبه. وانت شفت بنفسك شغلها محترم قد ايه والناس اللي معاها محترمين قد ايه. واصلا طاهر ما بيسيبهاش لحظه. يا حسن انت ما شفتش كمية الفلوس اللي هي جاية بيها دي؟ تلخبط اي حد. انا لو مكانها اتلخبط وكل معاييري تختل. طالما انت مربيه كويس مش هتتلخبط، ما تقلقيش. ماشي. على فكرة هي طلبت انها تدفع تصليح العربية ليها ولاخواتها. طب يعني اللي تفكر بالطريقه دي حد يقلق عليها؟ مفيش حد ما بيتغيرش يا حسن، كله بيتغير. الا انت يا نادي ما بتتغيريش. وده مدح ولا ذم؟ لا مدح طبعا. بقول لك انا موضوع الشخير ده انا خدت حقنه عشان احله، وعايزين نشوف النهارده النتيجه ايه. لما نشوف. طيب مفيش مكافأة على الاجتهاد والسعي ده؟ ولا انت شاطره في الخصم بس؟ تصبح على خير يا حسن. ما تتغيريش يا ناديه، وده ذم واضح وبين. على فكره مش هاجي الشغل بكره. ليه؟ عشان نروح ابص على العربيه. ماشي، بس وصلني وبعدين روح بص على العربية. حاضر. ولو ما جيتش هخصم لك يوم. ما هو كتر الخصم ده هيخلي ميزانيه البيت تقع. صح، عندك حق. بس ساعتها ممكن تروح تعمل مسلسل وتشتهر وتركب الترند وتروح تحضر افتتاح محل كوافير. انا؟
كوافير على اخرتها. بقول لك استني كده لما انا انام الاول وشوفي الموضوع ده جاب لا نتيجه ما ولا لا. تقلقش خالص، لو شخرت انا بصحى. انت مش سامع صوت شخيرك عامل ازاي؟ تصبح على خير يا سونا. وانت من اهل الخير يا نودي. حسن يلا اصحى يا حسن. صباح الخير يا ندى. صباح الخير. بقول لك صحيح، هو ما سمعتليش صوت ليله امبارح خالص؟ لا. النبي؟ والله. الله. ربنا يكرمك يا علي يا ابني يا رب. يجي على الصبح. اشرب ميه وهي تروح. لسه ما راحتش؟ طب ما تركزش معاها وهي هتروح. نيلي وبعدين؟ سيبيها يا ناديه. ازاي يعني؟ هي ممكن تحصل لأي حد فينا. اضحكي يا ناديه. لا خالص طبعا. المشكله انها بدات تتعبني، انا هكلم علي يشوف لي اي دواء. يا ساتر.